السلام عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا كانون 70 T. 70 T كتجينا بواحد هي كاميرا كتعتبر semi-professionnelle، من الكاميرات اللي فيهم جوده اللي مزيانه، الثمن ديالهم مناسب بالنسبة ل 70 T حاليا. الكاميرا كتجينا ب كاع les ports اللي غتحتاج غتلقى فيها. port اللي اساسي هو ديال ال micro HDMI، على حساب moniteur، الميكروفون راه كاين. بالنسبة l'objectif اللي كيجي مع الكاميرا اللي هو 18 55 ملم. la carte mémoire ساهله باش انك تبدلها، حيت la carte mémoire كتجي في هذه الفئه، كتجي فيها في الجنب. بالنسبة la batterie ديال هاد الكاميرا، فيها batterie اللي كتتميز بالقوة ديالها. la batterie اللي مزيانه هي LP O6، ال O6، واحد la batterie اللي مزيانه كتشد لك مده اطول، سواء كنتي كدير la photo، la vidéo، كتلقى ان batterie كتجاوب معاك بزاف، و batterie اللي هي عملية كتقدر تصور لك مده اللي هي طويله. بالنسبة للكاميرا، l'écran ديالها راه كتقلب، l'écran rotatif، كتقدر انك تتحكم فيها كيف ما بغيتي. l'écran rotatif كتخليك انك تسهل عليك التصوير ديالك، تخليك انك بغيتي تصور تشوف راسك، بغيتي تفلوغي، بغيتي دير بزاف ديال الحوايج، كتكون سهلة في الاستخدام ديالها. الكاميرا باش كنهضروا على كانون كنهضروا على الاستخدام سهل، les modes ديالها، les boutons، كلشي محطوط في بلاصتو، داكشي ساهل. كاميرا فيها l'option ديال الويفي. بالنسبة للكاميرا كتصور لينا ال full HD ب 30 FPS، كتصور لينا 24.2 ميجا بيكسل، ايزو فيها من 100 حتى 12800. فيها les points focus، 19 les points focus. كتعطينا ال système ديال ال autofocus اللي هو dual pixel autofocus اللي كيتجاوب معنا وكيفوكسي دغيا. بهاد الكاميرا كتلقى ان ال focus ديال الكاميرا كيتجاوب معاك، كيفوكسي دغيا على les objectifs اللي بغيتي تصورها. الا تكلمنا على جوده الالوان، غنلقاو ان فيها جوده ديال الالوان اللي ممتازه، كتخليك انك تاخذ qualité مزيانه في الالوان ديالك، كتعطيك qualité زوينه، حتى ديك l'image ديالك تكون sharp، l'image كتكون زوينه. عندك الويفي، الا بغيتي transférer l'image، بغيتي تحول داكشي للتليفون بلا ما تحتاج كابل كتقدر، حيت 70 T فيها واحد l'option اللي كتحتاج هاد القضية اللي هي ويفي. 70 T فيها l'option ال wifi، donc غتقدر دير هادشي بلا câble. Les objectifs د كانون، كنتكلموا على كانون كنتكلموا على les objectifs موجودين في السوق بكثره، فين ما مشيتي غتلقى les objectifs، غتلقى سلسلة واسعة من العدسات اللي كتقدر تخدمهم مع هاد الكاميرا، حيت الكانون كيف ما كتعرفوا عند بزاف ديال العبارات، بغيتي ال wide، بغيتي البورتري، بغيتي ال vidéo، prime، اي عدسة كتلقى موجوده، وكتلقى الثمن raisonnable. بالنسبة les objectifs ديال EF، ركزوا معايا، ما كنهضرش على ال mount RF. باش كنهضر على ال mount RF كنهضروا على واحد الثمن اللي زايد شويه، les objectifs اللي باقيين قلال بعض الشيء. mais باش كنهضروا على ال EF راه كنهضروا على les objectifs اللي موجودين. كاميرا فيها تقريبا شي 6 ديال التصاور تقريبا اللي كتقدر تصور في الثانيه، الرافال ديالها 1/8000. كاميرا صحيحه، coffrage فيها مزيان، كتقدر تصبر معاك مده اللي هي طويله، ولا خديتيها غتعجبك ال qualité. ندوزو للثمن ديالها، ان شاء الله غنديرو لها احسن ثمن اللي هو 4800 درهم. بياسه وحده اللي دخلات عندنا من 70 T، باقي عندنا موديلات اخرين ان شاء الله ندوزو لكم. بالنسبة ل 70 T دخلت بياسه وحده. مرحبا بكم، المحل ديالنا في قنيطره، La Villotte، La Pierre Blanche، المحل رقم 8. بالنسبة للتوصيل في المغرب كامل، فين ما كنتي كنقدروا نصيفطوا لك داكشي حتى لعندك. بغيت تكوموندي شي حاجة تواصل معنا ديما، نخلي لكم النمرة في ال description. مرحبا بكم، السلام عليكم. بالنسبة للشده ديال 70 T راه هي هذه، سهلة في الخدمه. الشدة ديالها هي ماشي كاميرا اللي صغيره، كاميرا حجم تعتبر من الحجم اللي متوسط. l'écran ديالها professionnel الفوق. هادشي اللي كان في هاد la vidéo، نتلاقاو في فيديوهات جداد ان شاء الله. السلام.